صلى او بسوريا سما والراس علوا شفي ومعاد ضمن القلب او اذا غنيت لا لو قلت على غيرك ما خطر عالبال لا لو انه حب ليلة وعشق لا لو بدونك ما بعمر البدر لا ولا عمر الشمس طلت علينا ولا عمر الشمس طلت علينا وما كنا هيك بالدنيا علينا اسألوا طاعة النبي وحاجة علينا وعود واسألوا الفادي قبلهم وعود واسألوا الفادي قبلهم على المغرة عمد تتبعها قبلهم وعياليها ملايكته قبلهم ورضيهم في خلد الله حواري حتى يسمعوا عنده حواري او كنت ناقة وغدا عني حواري رجعت في ارض المغرة لقيت وحملي عليها الدهر لو جاع من خيرك وشو بدك كنوز وكل معلومة حول كرام الناس ما يالو عزيز النفس غير العز ما يالو كما ماله وجد بالحب ميلو كما ماله وجد بالحب ميلو بعينه جربه توفيق ميل طلب مني متر بعطيه ميل تيرضى ألف كرة وألف مرة تيرضى ألف كرة وألف مرة وتاد تحلى الكوس إن كان مرة أولو عليكم لفي جساس
حبيت غني الشعر وحدي وبيطرها يا خيول الساح وحدي